طبعا نرحب فيكم مشاهدينا ومتابعينا الكرام. تواجد الضيوف مساء هذا اليوم في بطولة الشيخ فهد مطوع الأكاديميات. مساء اليوم يتواجد بجانب الإعلامي المميز والمراسل المميز في قناة أكشن، طبعا يتواجد مسفر الحسيني. نرحب فيك عبر قناة النخيل أيضا في بطولة الشيخ فهد مطوع الأكاديميات. تسلم لي، وأنا أتشرف يعني إني أكون موجود معكم وفي هذه البطولة، يعني بطولة الأكاديميات. طبعا تواجد في بطولة الشيخ فهد مطوع الأكاديميات، أبرز ما شاهدت أستاذ مسفر في تواجدك وحضورك؟ والله صراحة أنا يعني خليني أقول مو بانبهرت، لكن شيء جميل يعني اللي أنا شفته، يعني عمل منظم على كافة المستويات، حتى مستويات الفرق مميزة جدا، يعني نفس اللي نشوفه في الأندية تقريبا. فالأكاديميات هي طبعا إذا ما فعلت بالشكل المطلوب راح تكون هي تخدم بكل تأكيد الكرة السعودية مستقبلا، من بداية من النشء. احنا نعرف أنه إذا أردت أن تؤسس كرة قدم حقيقية لابد أن تبدأ من صغار السن، يعني من 5 سنوات 7 سنوات فما فوق، لتصل إلى درجة الناشئين والشباب في الفريق الأول. العمل يعني الموجود الحفل صراحة، الضيوف الموجودين ضيوف كبار، يعني فيهم مدربين، فيهم الأستاذ فهد مطوع رئيس نادي سابق ورياضي معروف، الكابتن علي كميخ، الكابتن خالد الفرحان، الموجودين حكام البطولة الأكثر من أكاديمية. أنا تفاجأت برضو أنه في عدد كبير من الأكاديميات الموجودة، يمكن تقريبا اللي مشاركين 24 أكاديمية، وهذا شيء يخفى على المتابع الرياضي، لأنه دائما نتكلم أنه ما عندنا أكاديميات. لا، في أكاديميات بس يمكن تسليط الأضواء هو اللي قليل جدا. اليوم شاهدنا شيء يفرح لنا كالمتواجدين، أيضا أنتم كضيوف متواجدين، هي فرحة الشباب الصغار، أيضا ضحكتهم المتواجدين، نشوفهم مستانسين اليوم. والله شوف، هم الصغار بيستمتعون يعني بكرة القدم لأن هي اللعبة الشعبية الأولى. يمكن الحفل كحفل أعطاهم يعني شيء وهج مع وجود الضيوف، حسوا أنه في متابعين لهم، في إعلام موجود بتواجدكم طبعا، فهذا شيء جميل. يعني مستقبلا راح يعطيهم دافع أنه كل حتى أولياء الأمور اللي الموجودين يعني راح يكونون حريصين أكثر مستقبلا أنهم يشاركون أبنائهم في هذه الأكاديميات، واللي تمثل لهم مدرسة كروية، بالإضافة إلى أنه خلني أقول لك في جانب آخر اجتماعي اللي هو حفاظا على أبنائهم، لما يحطوا في مكان في أمان، في ناس حريصين على الأبناء والأطفال، فهو يكون مطمئن على يعني أبنائه وين هو موديهم. فهذا شيء بالعكس اللي شافوه اليوم أكيد أنه راح يعطيهم دافع أنهم يساهمون أو يكون في اشتراكات لأبنائهم في الأكاديميات. جميل. أبرز ما شاهدوا من مساء هذا اليوم أستاذ مسفر في تواجده، شيء يمكن لفت نظر. والله أنا قلت لك يعني سابقا أنه التنظيم كان جميل جدا، المستويات الفرق اللي موجودة عالية جدا. أنا صراحة أتابع، حتى لما قلت لي تعال أنا ودي أكمل المباراة، لأنه في مستوى يعني مستوى لعيبة، في مستويات نفس مستوى الأندية يمكن أفضل، بس يحتاجون كشافين. أعتقد أنه الكابتن علي كميخ والكابتن خالد الفرحان راح يحطون عينهم على أكثر من لاعب. طبعا تواجد مساء هذا اليوم في حجم الإعلامي المميز والمراسل المميز مسفر الحسيني في برنامج أكشن يا دوري لدعم وخدمة رياض الأحياء، كل الشكر على تواجدك ودعمك. أول شيء أنا أشكرك على الإطراء، أنا واحد منكم يعني، وإحنا بكل تأكيد نحاول ندعم جميع المناسبات اللي تخدم رياضة الوطن، سواء بطولات في الأحياء، بطولات أكاديميات، بطولات تقام في مدارس. نحاول نبرز العمل الجيد اللي يخدم رياضة الوطن أو كرة القدم تحديدا في المملكة العربية السعودية. بكل تأكيد احنا نتشرف في البرنامج، أنا شخصيا أتشرف أني أتواجد في مثل هذه المحافل. شكرا جزيلا.